Bonjour, bonjour, j'espère que vous allez bien. بنات سمحوا لي مريضة، j'ai mal au dos، الناس ما شفتونيش. En plus صباعي هنايا دار فيا حالة، c'est pas الحريق هذاك ça va هو، mais هنايا البنات كانت واحد الطرف تاع اللحم هكا البنات هنايا sur côté، وجبتها كيما هكا، ما نقولكمش كيفاه وجعتني، دارت لي même la fièvre البنات عليها هذه. المهم là ça va mieux، mais bon ظهري يوجع فيا البنات، فهمت؟ كيكون البرد مع المهم صراو لي حوايج بزاف في ظهري، ما علينا. المهم البنات جبت البطاطا، شوفوا كيف قصيتها البنات، شحال ندير عشاء. شوفوا جبت وحده تاع بصله كيما هكا، البصله هذيك البنات، لكن عندكم طماطم حب، انا ما عنديش البنات، شفتوني ما رحتش ال marché كيما نقولوا. Une cuillère نديرو شوية فلفل كحل، نديرو شوية توم وشوية بصله، انا درت غير البصله برك. Bon ندير l'herbe de Provence parce que ما عنديش la coriandre ولا معدنوس ولا حاجة. المهم ديروا اي حاجة حابينها، كركم، فلفل rouge bleu، فلفل عكري، كل واحد كيف يعيط. المهم كلشي بعضها هكا. ايوا نسيت الملح البنات، ما تفكرتو. نخلطو كلشي بعضاه. قلت عندكم طماطم حب ديروا حبه، واحد يقول حبه واحد كعبه، après je sais pas moi. غالب سمحولي c'est tout، وقدوا ليا شوية زيت، لكن عندكم زيت زيتونه ديروا شوية زيت زيتونه juste pour le goût c'est tout. الدرسه تاعنا كيف تجي. المهم بنات هنايا نجيبو البطاطا تاعنا، انا حنديرها في هذا. بنات ولدي عندي لابس واحد ال casque في راسو ويقول لي دور بلاصة بلاصة، mamie mamie شنو امك دير تا mamie دير دابا الفيديو تاعها خرودني عبالكم. نحطو هيك شوية ماء هيك عبالكم، j'ai perdu l'habitude تاع الولاد الصغار. كبرنا يا البنات مبقيناش نقدرو، فهمتو؟ تصبوا هكا البنات، شوفوا انا في الشي هذا كل يعني كاس تاع ماء، voilà غادي كاس تاع ماء كافيني. نغطيوها كيما هكا ونفوخ. بسم الله. المهم طيب نوديه. Voilà كيف جات البنات، شهية طيبة. انا ما نقدرش نطلعو الفوق parce que الشبكة ما عنديش في الفوق البنات، ديروا شوية persil الفوق منها، جات بنينه البنات، ذوقتها الكيف.